السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. وكما كتلاحظوا اليوم ان شاء الله من العنوان غنشارك معكم عشية ديالي في الخدمه. كما كتشوفوا هذه عندي حنينه ديال 7 شهور ان شاء الله باذن الله. وهذه كنت العام اللي فات درت ليها او درت لها العرس، حنيت لها في عرسها، ومع بالحكم ديك الساعة قلت لها voilà راه عندي جليسه وداكشي، قالت لي ما كنتش عارفه، وكانت déjà خداتهم من عند النكاف وداكشي. في الحنينه ديال 7 شهور خدات نيت من عندي الجليسه ب les accessoires ديالها، وخدات عندي نيت هذيك بعض ديال التوزيعات، وكريت لها aussi ال baffle الحنينه ديالها bien sûr، الحنينه ديال البنيتات. كما كتشوفوا غنشارك معكم جميع اللقطات باش تشوفوا. هذا كيعجبني بحال كنشارك معكم نهاري باش نتوما تاخذوا افكار، و en même temps البنات حتى هما اللي بغاو يزعموا ويبداو وياخذوا افكار مرحبا، علاش لا. en même temps كتشوفوا الخدمة ديالي كيفاش كدوز والنهيرات ديالي. صافي هنايا كانت دخلات هنا قبل، راه كما كتلاحظوا صورت لكم الجليسه هنايا قبل. هذه الجليسه ديالي الباج كنت خدمتها بال thème بحال هكا مخيده، هذه كانت من تصميمي. ديت السيدة هذه خدمتها ليا صراحة sur commande ونالت الاعجاب ديال بزاف د الناس. خدمتها بال thème ديال مخده طويله، اغلبية هذه ديال مخده طويلة كيديوها عندي في الحنات ديال 7 شهور، اولا كذلك في ليلة الحنة الا كانت شي وحده غتبرز غير بوحديتها كتجي زوينه. يعني الا كنتي مثلا غديري غير مثلا يلاه غتبداي مخده زعما تبداي جليسه باش ما تصلحش لك ديري غير مخده وحده، لان ديال جوج مخد كتخرج في ضريب صداق في الخطوبة في هذا. donc الا يكون عندك جوج جليسات ماشي مشكل. بحال دابا انا عندي جوج جليسات في الباج، وحده فيها جوج ديال المخاد، وهذه باقا عندي وان شاء الله نيت ناوي نبدلها لان تبارك الله راه خدمات راه عامين دابا وهي عندي وما شاء الله. donc راه دخلات فلوسها وكلينا طريف د الخبز من موراها، اللهم لك الحمد. هادشي اللي كنبغيو وصافي. كما كتشوفوا هادو التوزيعات، هنايا عندنا القران. حنايا اصلا كلشي خدينا حتى في les accessoires. قالت لي ديري ليا mélange غير ديال beige و doré باش تدخل شي لون اخر، غير في les bracelets هما اللي درتهم لها قالت لي ديريهم ليا زرقين، وديالها هي درناه لها bleu ciel كما كتشوفوا. وخدات من عندي المصاحف، وخدات من عندي كذلك القريعات هذوك ديال عوض ما نديرو كموسه كتجي قريعه هكا طويلة فيها نص حنينه ونص ورد. هادو بالنسبة les dragées كانت déjà كومونداتهم، ولا ما عرفتش شي واحد كان لها cadeau، والله ما عرفتش. ومسكينه حتى انا عطاتني منهم، باقي عندي souvenir ديالها. كاينين هادوك اللي فيهم هادوك ديال القبص، وكاينين هادو اللي simples عاوتاني باش لما قدوش هادو تزيد كدير بهادو كيتزاد. وها نتوما شفتوا حاولت نصورهم لكم باش الناس اللي بغاو ياخذوهم ويبداوهم كمشاريع. بالنسبة لهادو ديال les dragées ديال القبص راه تبارك الله les moules موجودين في شيئين، وفي شيئين رخاصين، واخا la commande كتعطل شهرين حتى 3 شهور ماشي مشكل، دوزي une commande يجيو كاع les moules راه تبقاي تخدميهم وكيطيحوا عليك رخاص. donc ce qui fait القبص راه داير غير 50 ريال الكيلو، donc تخدميهم غير ب 10 دراهم ولا ب 13 درهم ولا ب 12 درهم، راه تبارك الله تخدمي بهم مخيرين زعما صراحة زوينين. هي البريزه وريتوها لكم هنا عن قرب، دايرة فيها هي شكل فرماجه ما دايراش فيها هي البونجا. صافي هنايا دخلات لاله هند الغزالة، صراحة ما بين les meilleures clientes عندي، عزيزه عليا بزاف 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 والله. لان بنادم باش تخدمي معاه ولا باش تعاملي معاه اولا بعدا باش يختارك في النهار ديال العرس وداك الشيء وتخدمي ليه هذاك راه الشرف. يعني لاي cliente كيما كانت، انا اي cliente كنديرها على راسي وعويناتي، لان يعني تبارك الله كاينين بزاف ديال الناس وكتجي ما بين بزاف وكتختارك نتيا وكتبغيك نتيا وكتعشق خدمتك. بالنسبة لي هذا الشرف، وكنتمنى انني اي وحده ثقت فيا ما نخيبهاش وتعاود عندك la deuxième fois. يعني صافي كنكون بصمة على راسي انني زعما كتزاد لي واحد الثقة في النفس، اللهم لك الحمد. ومزيان انكم تثقوا في راسكم وتوقفوا في خدمتكم وانتم تكبروا بخدمتكم، فهمتوني؟ يعني راه مزيان. كما كتشوفوا هنا درنا لها غير جوج بهكا كانوا من الاختيار ديالها، ودرنا لها حتى الرجيلات داكشي غير خفيف ما دارش هي لداخل، فهمتوني؟ هي يمكن في عرسها وما درتش لها رجليها درت لها يمكن غير يديها. صافي. كنت في العرس كنت خدمت لها الفاسي، وهاد المرة هادي خدمنا لها الهندي. وكما كتشوفوا تتعطيوني الاراء ديالكم في الطبيله كيفاش جاتكم. فراسكم دابا هادي راه ولات، وانا باقي ما بارطاجيت معكم la vidéo لان كانت عيطت عليا حتى في الاسبوع، ولكن ما كانش يسر الامر ما حنيتش ليها واخا بقى فيا الحال. كان عندي خدمة اخرى وما كانش علماتني داكشي علاش ما قدرتش كيفاش ندير ليها. انا ال cliente ديالي صافي اللي كيحني عندي مرة وجوج صافي راه كنحسبها بحال اختي ولهلا يحاشمنا. مع اي وحده. صافي هانتوما كما كتلاحظوا كناخذوا ليها des positions، تصويرات، des vidéos بحال هكا، و après كنصيفطهم لها هي، ومن موراها انا كنبارطاجيهم عندي حتى انايا. فهمتوا؟ بالحكم هكا كتكوني انت مثلا صراحة راه كتكوني غادا تحني، كتولي دايرة بزاف ديال الخدمات، ولكن هادو الناس اللي يستاهلوا، زعما اللي عزيزين عليا وكيدخلوا ليا الخاطر. وانا la plupart صراحة ديال ال clients، انا شوفوا ما نكذبش عليكم، اقسم لك يمينا كيعجبني نمشي نخدم ياك، حيت انا هادشي اللي كنديرو كنعشقو، يعني كنخدمو بكل حب، يعني انا كنكون خدامه وانا فرحانه. Donc كنبغي نكون غادا عند clients مرتاحة ليهم ومرتاحين ليا، باغياهم وباغييني، كنخدم ليهم بحال اللي كنخدم لختي. نقدر نصاوب لها ماكياج، نقدر نصاوب لها مشيطه، نقدر نصورها، نقدر كنولي ندير بزاف ديال les tâches، واخا انا ما عندي زعما علاقة بهم، ولكن حاجة اللي كنعرف ما كنحاولش نبخلها على الناس. فهمتوني؟ يعني هادشي اللي كنطلب من الله انه ليه يحاشمني مع اي انسان خدمت معاه. وكذلك كما كنقول لكم، انا كنشوف مثلا ال client اللي مثلا حاجة كيسولوني عليها، ما نكذبش عليكم، كندخلها كنحاول نخدم بها. علاش لا؟ لان هذا الوقت هذا البنات راه خدمة وحده راه ما بقاش كافيه، راه الله يحسن العوان، و surtout ملي كيكون تابع كرا، بحال دابا انا درت المحل والكرا وبزاف د الحاجات. Donc ce qui fait شي نهار ندير لكم جولة ونحط لكم فيديو في la chaîne يوتيوب، قلت لكم داكشي ب les détails. راه نحاول نولي معكم ان شاء الله active في يوتيوب، لاني vraiment هملته بزاف، وقلت ان شاء الله ابتداء من تدخل ان شاء الله سنة 2024، انا صافي حنا دابا في 24، لان دابا راه 2:30 ديال الصباح كنمونطي لكم la vidéo. قلت باش نحطو لكم، نحاول ما نبقاش نغبر، واخا نحط فيديو نهاريا نهار لا ولا يوميا. راه اقسم بالله البنات الفيديو التليفون عندي عامر بالفيديوهات بحال هكا، الخدمات اللي خدمت راه خدمت عليها في الصيف، وشوف دابا حنا في شهر 1 ومازال ما بارطاجيتش. يعني نحاول باش نبارطاجي معكم هكا، نوع عليكم، مرة هكا des vlogs، مرة حنينات، مرة ندخل حتى هكا فيديوهات تعليميه، نشارك معكم كما قلت لكم المحل، ونشارك معكم بزاف les détails. حتى اللي بغات توكل على الله وتبدا، الله يسخر لكم الامور. شوفوا البنات، انا من عندي والله حتى كنشجعكم. شوفي، ما تبقايش تخمي ولاو عندك ودادا وما تنجحش وما تصدقش ليا. كل شيء عند الله قريب، ما كايناش شي حاجة اللي مستحيلة وما كايناش شي حاجة اللي سهله. اللي درتي فيها دماغك راه غتخدمي، فهمتوني؟ وهاد ال geste اللي كنت بغيت نصورو معكم، هاد اللقيطه هادي، شوفوا هي اللي مسكينه كتحط ليا، حاطه طبسيله، كتحط ليا وتحط لراسها. شوفوا باش تعرفوا، مسكينه، اللي يخطي الله يكبر بها. وهذا البنات هو انستغرام ديالي، راه حتى هو اميطه في حنا، راه كنشارك معكم فيه les stories، les photos، اي حاجه. وكذلك هذا تيك توك، كنحط لكم فيه غير لقطات، فيديوهات قصيره. من الناس اللي بغاو يتبعوني مرحبا بكم والف مرحبا. وهذا هو الفيسبوك، حتى هو كنحط فيه هادو les vidéos الطوال بحال اللي كنحط في يوتيوب، الناس ديال نجمه 6. تهلاو.